السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غادي ندير لكم واحد الطورطيه ديال البطاطا والبيض والبصل، كتجي زوينة بزاف واقتصادية. واليوم راه غادي ندشن المقيله يعني كاع الاواني غادي ندشنهم. وكما كتشوفوا دابا غادي مسكينه تخليت على ديك المقله ديالي البارح وداتها. دابا غادي نوريكم الطورطيه كيفاش. كنحتاجوا البطاطا، التحميره، الكمون، ابزار، الملحة، قزبور المعدنوس، وشوية ديال الثومه والتحميره. كنحتاجوا البصل. نبداو على بركة الله. غادي نديرو نبداو على بركة الله. غادي نديرو هنايا غادي نديرو البطاطا، غادي نصبو البطاطا اللي déjà قطعناها صغيرة وسلقناها، وقطعوها صغيرة من الاحسن. هانتوما البنات بحال الطريقة تكون صغيرة من الاحسن باش ملي تجي تسلق لكم، ونفس الوقت كتجي زوينة في الطورطيه. غادي نبداو على بركة الله. غادي نزيدو البصله. البصله شحرناها البنات بمليحه وزويته وفي مقيله شحرناها، ومن بعد غادي نضيفوها على هاد البطاطا. غادي نخلطو البطاطا والبصله حتى هاد البصله زوينة البنه وكتجي مشحره. ومن بعد غادي نجيبو نصف هادي نيت، ما عندناش نبقاو نوسخو. غادي نديرو البيض، يعني هنايا غادي نديرو حتى غادي نديرو حتى 5 ديال البيضات. دابا درت هنايا 4 5 ديال البيضات. هنا غادي نحتاجو 6 البيضات غنضيفوها، ولكن من بعد حتى نطربوها. غادي نطربو البيض. وهاد البيض هذا غادي نديرو ليه القزبور المعدنوس والثومه، غنديرو ليه الكمون، ابزار، التحميره، الملحة وسكينجبير، وغنعاودو نخلطو. هاد الاكلة يمكن لكم ديروها في الصيف، يمكن لكم يعني في البحر. دابا راه الصيف ديروها في البحر، يعني تكون غادي للبحر العشاء. انا بعدا درتها اليوم العشاء، صراحة تشهيتها وقلت لي مالا نشاركها معكم. وغادي نخلطو. شفتوا البنات 6 البيضات راه جات هي هذيك، يعني الاخوان والاخوات ما متبعناش غير الاخوات. كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم، بزاف بزاف بزاف. التعاليق ديالكم يعني اللي كتفرح. صافي البنات كما كتشوفوا دابا غادي نحتاجو هاد المقيله هادي ديالنا، المقيله ديالي جديدة. غادي ندير الزيت وغادي نحاول، ومي غادي ندير الزيت. غادي نحاول مي غندير الزيت نخليها تسخن واحد شوية وغادي نصب الخليط. انا نوريكم كيفاش. دابا البنات مي غادي يسخن لينا الزيت كما كتشوفوا، غادي نبداو نديرو الخليط اللي حركنا. باش كيجيو بحال الخبيزات. دابا غادي نمشيو نديوهم للنار باش عاوتاني طيب. راهي دابا كطيب، غنخليوها واحد شوية كطيب ومن بعد غادي نقلبوها بحال الحرشه، تنحسوا بها تقربات طيب. كما كتشوفوا البنات ملي تشوفوها هكذا يعني هكذا كتحسوا بها كتمشي في المقله. دابا غادي تقلبوها، دابا غتحاولوا تقلبوها وغادي ديروا هاد الصحن بحال هكا، ولا من الاحسن هاد الصينية البنات حسن. هكذا بسم الله. كتشوفوا وغادي غنرجعوها دابا للنار طيب عاوتاني، نحطوها في طبق التقديم. كما كتشوفوا انا راه ما زدتش الزيت المرة الثانية. دابا اللي غادي نزيد واحد شوية ديال قطيره ديال الزيت، يعني ما تكثروش الزيت. وغادي نضيف طورتيه باش تخرج ليا، سمحوا لي، الطورتيه الثانية. وغادي نديروها طيب، نديوها دابا للنار عشان طيب. تقريبا البنات درت كيلو ديال البطاطا، ما كاملش خرج ليا تقريبا، ما كاملش تقريبا كيلو ديال البطاطا، خرج ليا 3 ديال الطورطيات. البنات ها هي الطورطيه كما كتشوفوا، درتها على هاد الطريقة وغادي نزينها بواحد شوية ديال المعدنوس وشوية ديال المطيشه. البنات ها هي الطورطيه كما كتشوفوا، كنتمنى تعجبكم وديروا لي لايك وتشاركوا في القناة. وكما كتشوفوا انا زينتها ودرتها على شكل وريضات وزينتها بالمعدنوس، ولتحت درت ليها الخس. وحاولوا ما تكثروش الزيت، لان الا كانت بالنسبة للطفال ما تكثروش الزيت لان كتجي هكذا ناشفة. السلام عليكم، تنتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.